الحلوة ديالنا البنات، الجينواز ديالنا جربوها، كتجي غزاله وكتجي زوينة وهشيشه، وانا غندوقها معكم. والله يعطيكم الخير وجزاكم الله على داكشي اللي كديروا معايا كامل، الله يرحم لكم الوالدين، الله يعطيكم ما تمنيتو، وشكرا لكم كاملين. انتم البنات هي الحلوة ديالنا، بسم الله، شوفوا بسم الله. يا البنات ما شاء الله. تعالى الذوق، تعال، ما شاء الله البنات، جوز رائع البنات. اجي اجي الذوق. جات رائعة البنات، رائعة، شفتوها جات فنة البنات والله. الحال كريمة ما نعاودش ليكم، هانت هاك. شفتوها البنات، هانت فنة والله البنات، ساليت الطرفه بوحدي. ايوا هذه هي الحلوة ديالنا البنات، هذا هي الجينواز ديالنا، جات غزاله وهشيشه، جربوها ما تندموش عليها، وشكرا لكم كاملين. البنات هالحلوه ديالنا الجينواز ديالنا جات غزاله وزوينه وناجحة وجات فنه البنات. شوفوا شوفوا ما شاء الله، جات غزاله البنات، جربوها جربوها والله غزاله جات، وكريمه جات روعه روعه روعه. الكريمة جات عطاتني البنات 12 قطعه، جوج كيسان ديال الطحين 200 غرام، عطاتني 12 قطعه البنات. ايوا هذه هي الحلوة ديالنا، هذه هي الجينواز ديالنا، جات فنه وزوينه، جربوها ما تندموش عليها، وشكرا لكم كاملين. عليكم كيديروا مع الصحة، كلشي بخير ان شاء الله، تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا هذا الفيديو بالصحة والسلامة. البنات عندي معكم واحد الجينواز اليوم كتجي زوينة وراقيه ما شاء الله، وعلاش لا ما نديرهاش ان شاء الله. وهنا نقولوا بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحبيب. هنا البنات عندي جوج بيضات هما بحرارة المطبخ، وهاد الجينواز البنات بسم الله، هاد الجينواز البنات زوينة كتجي غزاله، وعلى حسب البيض البنات اللي بغى يديرها حتى بيضة واحدة راه كتجي، بيضة واحدة راه كتجي. هنا البنات عندي جوج بيضات، عندي هنا واحد الفانيلا ها هي، عندي هنا البنات قبيصه ديال الملحة ما ننساوهاش، هي اللي كتصحح لينا الذوق. بسم الله. هنا البنات انا غندير، ما عنديش هاد الفويه، ندير هذا الضراب كهربائي، ما كنقدش نضرب بيدي. البنات الخليط ديالنا شفتوه هو ابيض ولا متماسك. دابا البنات عندي الزيت. الطحين هي 200 غرام. ها هما البنات جوج كيسان، ها هما جوج كيسان ديال الطحين. وعندي هنا غندير خمارة 8 غرام، وغندير نص خمارة ومعلقة. فهمتوا البنات؟ غندير خمارة ومعلقة. بسم الله. غندير الطحين، نخلط هنا البنات غير بمغرفه خشبيه. نخلط غير بشوية باش ديك البيض ما ينزلش. غنزيد البنات، غنزيد الكاس الثاني، غنخلط ونشوف تاني. هانتوما البنات غنزيد انا هاد الكاس، وعندي هنا البنات واحد المعلقة ديال الكاكاو، ها هي هي غنغربلها. دابا البنات غادي نطرب بالضرب باش يتماسك هذا الخليط. وهنا البنات غنزيد الخماره، مازال ما درتهاش، ها هي نزيدها، ها هي وحده خمارة درتها. وغندير هنا البنات ها هي خمارة اخرى، غنزيد معلقه. نتوما البنات شوفوا الخليط ديالنا، هنا البنات عندي واحد. واحد الطاوه ديال الفران، راكم عارفينها. هنا درت لها الورق الطاي، درت له الزبدة لتحت في الطاوه من التحت باش يشد، باش ما ينوضش لينا منين نخوي الخليط. وهادشي اللي كاين، ها نتوما كتشوفوا. بسم الله. هنا البنات غادي نمشيها بحال هكا. شفتوا الا ما درتش الزبدة راه كينوض الكارط، ما كيبقاش شاد. غنواسيها البنات هكا. بنات هي جينواز ديالنا هي طابت، شوفوها ما شاء الله. انتم شوفوها، ها هي ما شاء الله جات غزاله. شوفوا مهم طابت وزوينه وتحمرت هي هذيك. دابا البنات غنخليوها تبرد مزيان وغندوزو نديرو الجينواز ديالنا. يلا بسم الله. عندي هنا كاس قال ربع ديال الحليب. بسم الله. ها هو عندي هنا كاس قال ربع، قول نص ديال الكاس، ما كاملش كاس عامر، شفتوه ما وصلش قال ربع، نص ديال الكاس ديال السكر ولا سنيده ولا سكر حبيبات. عندي هنا البنات واحد الكيس ديال الفاني. بسم الله. عندي هنا البنات واحد المعلقة عشق ديال الكاكاو. عندي هنا البنات معلقه صغيرة هي ديال النشا ولا نشا الذرة ولا مايزينا. هنا البنات هنا غادي نديرها على النار. نتوما البنات ها الكلاصاج ديالنا الشوكولاط ديالنا ها هو، شوفوا وصل حتى ولا كبغى يغلي الحالة الغليان. وهنا البنات غادي ندير واحد معلقه ديال الزبدة، ها هي زبدة معلقه صغيرة. ماشي مشكل نسوس هذه باش ما تبقاش. وهنا البنات عندي هاد الشوكولاط هذا، هو راه ممتاز البنات، راه زوين، درت منه البارح الحلوة. فهمتي؟ غتكون هنا عندي واحد 15 قطعه هي باش تجي فيها النكهة ديال الشوكولاط. وهذا glaçage البنات وجدتو هكا على تسع باش نحطو في الثلاجة يبرد، غير لتحت يبرد. غادي نديرو في شيء اخر في زلافه. غنغطيه بشي كيس وغنخليه يبرد. ها هو البنات شوفوا. شفتوا البنات؟ ها هو غادي نخليه على جنب يبرد. قولة الله اكبر. غادي نخليه غير هنايا يبرد في المطبخ تاعي، هو المزيان يبرد. عاد غنديرو في الثلاجة البنات. ها هو شفتوه؟ هادشي اللي كاين البنات. البنات انا عندي هنا كريمة. انتم البنات راه الكريمة بقات لي من البارح، من الحلوة اللي درت البارح، الحلوة ديال احمد، بقات لي الكريمة بلا ما نضيعها وندير واحدة اخرى. ها هي، بسم الله. وهنا البنات غادي ندير عليها واحد المعلقة ديال الشوكولاط. هذاك الشوكولاط درتو اللي وريتكم حبيبات، درت فيه شوية د الحليب ودرتو على فوق النار. ودابا البنات وهانا درتو، بسم الله. هانتوما البنات، هانتوما الكريمة ديالنا شفتوا. هانتوما البنات عاقده ما شاء الله شفتوا. ها هي الجينواز ديالنا، دابا غادي نقلبها هنا. هي بردات على خاطرها. المهم البنات ها هي قلبتها. هانتم بردات ما شاء الله. هانتم البنات غنحيد لها هذا الكعب. انتم كتحيبسوه ولا شوفوا. هانتوما شفتوها البنات، هانتوما تحيد بسهولة. ودابا البنات غادي نقدها. بسم الله، غنقد ليها الجوانب. وهنا البنات كتبان هشيشه ما شاء الله. البنات انا جبت هاد العود خشبي بحال المسطرانيت، هانتوما هي تقطعات، هو نيت بحال المسطره. المهم تصاب عندي هو هذا. وهنا البنات غادي نجيب هذا الطرف وغادي نحطو هنا، وهذا هنا البنات غنسقي. عندي هنا القهوة سريعة الذوبان، غادي نسقي بها هذا. هي ما شاء الله خفيفة، ما تحتاجش سقوه بزاف. والجهة الملسه البنات تكون من تحت، والجهة الحرشه هي اللي تسقى. الجهة الرطبة الملسه الرطبة تكون من تحت، والجهة اللي حرشه شوية هي اللي كتكون من الفوق. ما شاء الله. انتم البنات غادي نسقي هذه تاني، ندير كريمة. بسم الله. انا درت هنا في هذا الكيس بلاستيكي، عندي داك الجي ما بغاش يخدم ليا. هنا البنات عندي ندير هاد الكريم هكا. ديال البنات انا ندير لها الشوكولاط من الفوق، الكريمة من الفوق. البنات انا عندي هاد المشطه، ما عنديش ديك الموس ديال الكريمة. المهم خصها دير البنات في الثلاجة على الاقل 2 سوايع حتى 2.5 باش تبرد مزيان، ماشي في الثلاجة لتحت، في ال congélateur البنات. هي راه خاصها تبرد مزيان باش ملي تقطع ما تخسرش معاكم. فهمتوني البنات؟ باش ما تخسرش، باش تقطع هي هذه. الحلوة ديالنا هي بردت، انا غنديرها هنا، ما عنديش شي حاجة عالية، ندير لها هذه وهذه سميتها ديال بلاستيكه عندي. غادي ندير لها هنا البنات شوية السنيده، شي حاجة قليله باش ملي نحطها ما نجبدها باش نقطعها ما تلصقش ليا، فهمتوا البنات؟ ها هي الحلوة ديالنا، ها هي صبحت. مهم هنا راه خليتها 4 السوايع البنات باش نكون صريحه معاكم، فهمتوا؟ باش نكون صريحه معاكم انا خليتها 4 السوايع بحيث ما بردتش ليا دغيا، فهمتوا؟ ها هي البنات، ها هي انا هزيتها. المهم غادي نديرها هنا حيت من عند هاد الخشبة راه كانت عندي من البارح، راه قلتها لكم، راه كلشي كنديرو حداكم. ها نتوما البنات ندير ليه هنايا. ندير ليه الكناش ديالنا. قبلوا على هاد الشيء رانا درت الزلايف ودرت هذا سميتها ديال البلاستيك، راه ما عنديش انا ديك ال moule ديال الحلوة ديال اللي كدار فيه ديال الدجاج. المهم اللي عندي غنقضي به. عطوني البنات. دابا غادي نرجعها تبرد تاني مزيان باش نقطعوها ونحيد لها هاد الجوانب. عطوني البنات ونقد ليها الجوانب ديالها ونقطعها معكم ان شاء الله. بسم الله. انتم كتشوفوها انا غادي نمنطيها ونخرج لي نحيد ليها هاد الجنيبات. المهم البنات غادي نحيد ليها هاد الجناب وغادي نرجع معكم. البنات سميتو الموس يكون الله يعطيكم الخير، ديروه في الماء سخون، دائما ديروه في الماء سخون، فين ما تقطعوا التقطيعه ديروه في الماء سخون، فهمتوا البنات؟ باش تجيكم التقطيعه هي هذه. انتم البنات هاي انا قطعتها انتم. المهم بسم الله. دائما البنات يكون الماء سخون. بسم الله. الماء سخون وزويف حداكم ولا المنديل ديال انتو البنات. بسم الله. انا غادي نعبر هكا، نعبر غير بصبعي. بسم الله. جوج الاصابع وكنقطع انتم البنات باش كتجي التقطيعه هي هذه انتم، باش المرصوات كيجيو هما هادو ما يجيوش كبار، على حساب اللي بغا ياكل. غندير له هنا البنات الحبيبات ديال الشكلاط. المهم على حسب اللي بغا يديرهم يديرهم واللي ما بغاش بلاش. بغيتو تحكوا الشكلاط وديروه direct ديروه عادي، اللي بغيتو باش ما بغيتو تزينوها زينوها. ديروا لها شرائح ديال اللوز، ديروا ليها الفواكه، الفواكه ماشي الفواكه الجافه، هذيك الفواكه dessert. بغيتو ديروا ليها ديروه ليها نتوما، اختيار ديالكم. المهم داكشي كيبقى على حسابكم نتوما، داكشي اللي بغيتو باش تزينوها زينوها البنات. انا عندي هنا هاد الشوكولاط حبيبات صافي، وقلت نزين به ماشي مشكل. صافي البنات. مهم هانتوما البنات شوفوا ها هي الحلوة ديالنا ما شاء الله، جات زوينة وجات غزاله. ما بين الطرف والطرف جا الشوكولاط باين شوية، انا ما مشرجيهش بزاف، راه باين. شفتوا البنات هانتو راه باين، ها شفتوا. ايوا هذه هي الحلوة ديالنا البنات، هذه هي جينواز ديالنا درتها وجات رائعة وجات زوينة وفنه. الله يعطيكم الخير، واللي عجبكم الفيديو البنات ما تنساونيش كما القاعدة من لايكات وال partage والجيمات، وافضل منكم وليس امران. الله يعطيكم الخير وجزاكم الله بخير على كل شيء اللي كديروا معايا يا زوينات. الله يعطيكم الخير وجزاكم الله بخير.